السلام عليكم ورحمة الله يا بنات، يا رب تكونوا يا رب بخير. نبدأ كلامنا بالصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنعمل النهاردة فكرة جميلة جدا من علب السمنة اللي بتبقى موجودة عندنا كتير وكلنا بنستغنى عنها، بس زي ما احنا متعودين احنا بنات تدوير دايما في قناتنا كل حاجة ونحولها لحاجة مفيدة نستغلها استغلال الأمثل بإذن الله. زي ما انتوا شايفين كده علب السمنة هنجيبها كده، هنجمعها كذا علبة متوفر عندك، وهنبدأ اللي احنا نشتغل بيهم بالمنظر ده. هنجيب اي دهان عندي، الدهان ده دهان زيتي لو انتي عندك، وانا مخففاه شوية بالتنر. لو انتي عندك مش متوفر ممكن الدهان اللي هو المائي عادي جدا وتحط عليه طبقة ورنيش. تمام، زي ما انتوا شايفين كده. انا هسيبكم تستمتعوا معايا ان شاء الله وتستفيدوا بإذن الله، وهنعمل فيديو اللي بعديه برضو افكار بيها تانية. بس لو انت معانا كده نورتي القناة بتاعتنا، يا ريت تعملي لنا لايك جميل منك وتشتركي في القناة لو حسيتي ان انت استفدتي في نهاية الفيديو، وتفعلي الجرس عشان يوصلك كل جديد. هسيبكم بقى تكملوا معايا الفيديو وتقولوا رأيكم ايه في التعليقات في اخر الفيديو بإذن الله.